السلام عليكم، معكم وليد في حلقة جديدة من Clash Retro DZ. الحلقة تاع اليوم راح نديروها على التليفون. Bien sûr ال gamer ما قلت لكم مش غير في ال console ولا غير في ال PC، quand même في التليفون كاين حوايج intéressants نقدروا نلعبوهم في التليفون. الحلقة تاع اليوم راح نديروها على jeu spécialement مليحة اللي هي سمعنا كل Fall Guys، دوكا خرجوا لنا في التليفون وحده تشبه اللي هي Stumble Guys. اللعبة تاعها كيما Fall Guys. دوكا حنا بكري حنا شوية des rétro، كنا صغار تفرجنا كامل الحسن ولا حسن طاكيشي، وزدنا تبعنا من بعد Squid Game، وان هذه jeu شوية كيما هي تبداو في 30 ولا 32 وكل مرة يتيليميناو نص، على ولي تيليميناو 16 ومن بعد 8 ومن بعد هكذا. الحلقة تاع اليوم راح نجربو Stumble Game، بلا تبعونا. 2,000 years later. هكذا اذا عجبتكم الحلقة ما تنساوش ديروا j'aime و abonner، بربي ان شاء الله نتلاقاو في حلقة جاية، وفي امان الله. كان معكم وليد في كلاش ريترو دي زاد. 96. Dunk shot.